السلام عليكم المغاربه، تحياتي لكم. خدمتكم راها بانت، وخدمتكم راها تبارك الله دارت boum في المنابر التواصل الاجتماعي. والله العلي العظيم بالله خوتي العزاز، مع هجمنا عليهم المجموعة ديال الردع، ردعنا بوزبال، بوزبال تردع كامل، الخونة ولا الكراغيله، الكراغيله والخونه كلهم تردعوا، ردعناهم ومازال كنردعوا فيهم. علاش كديروا الكونطات كديروهم privé وانتم عندكم مع السياسة باغي تهاجموا المغرب؟ يلا خليهم الكونطات ما ديروهمش privé. الكونطات ما ديروهمش privé، خليهم بلا ما ديروهم privé. ولكن غير ملي ال compte ديال الراضي الليلي مشى عرفناه ضعيف، عرفناك يا الراضي الليلي ضعيف. قلت لك شحال من مرة، قلت لك ما تبقاش تلعب مع سيادك، ما تلعبش مع اللي كبر منك، ما تبقاش تلعب مع اللي كبر منك. لعب ولدي مع اللي قدك في المستوى وقدك الترابي كيفاش مربي نتايا. ما تلعبش مع الملوك وتلعب مع الاسطورة، فهمتيني؟ غتلعب معانا راه غادي نخوروك ديما وكبارين عليك. شتي كيفاش تخور ديال الملكيين المغاربة الاحرار، ها تخور واعرين هادو. ما تخيلتيش، زعما ما تستوعبتيش بهاد ال compte غادي يمشي لك، ياك؟ انت ما لقيتيش ال compte الراضي الليلي، راه مشكلة هادي. ال compte لقيتيه مشالك ما عرفتيش، عيتي دير الطعن والو، وغادي نطعنوك في حياتك قبل ما غدير الطعن انت ال compte. غنطعنك انا بعدا، انا الاول غنطعنك يا المخنز يا الزنياكي، انت مجرد غير بوزبال، فهمتيني؟ انت مجرد غير بوزبال، وهذه هي اللي محرحراك يا هاد الراية المغرب. هذه هي شتيها الراية الشرفاء اللي ماتوا عليها الرجال الجنود اللي حرروا هاد الصحراء هذه، محمد الخامس والحسن الثاني وجنود العسكر، فهمتيني يا الكلب؟ وخلاونا حنا وليداتهم، خلاونا حنا وليداتهم اللي غادي نكملوا عليكم، اللي خلاو والدينا وجدودنا. ان شاء الله بحول الله غنكملوا لكم، فهمتيني يا الراضي الليلي؟ اين الصحراء مغربية قبل 75؟ وحنا جاوبناك والنصر، النصر انتصرنا عليك، انتصرنا عليكم كاملين الخوانه. هي المهم المشاركة، وحنا بنا وارين عليكم وفايزين عليكم. الكونتات ديال الذباب الالكتروني كلشي هما غيطيروا. والراضي الليلي اين الصحراء مغربية قبل 75؟ احنا فيها وحنا جاوبناك. واللي باغي يحرر الصحراء خصو يحرر التيك توك ديالو. بنادم ما كيعرفش يحرر حتى التيك توك ديالو، ما رجعش التيك توك ديالو غير يحرر الصحراء. انت التيك توك ديالك ما رجعتيش باغي تحرر، حرر غا ولادك، غا مرتك اللي طلقاتك الكلب، سمعتيني؟ اين الصحراء مغربية؟ وليتي داير كي ديك اليتيم الملقط ولد الحرام، وليتي داير كي ديك اليتيم ورجعتو دايرين كي اليتامى. راه اي خائن نطيحوا له على ال compte ديالو ما غنتفكوش مع الفيديوهات وال compte كما كان. ورجعتي تبهديله يا الراضي الليلي، ورجعتي شفايه في المنابر التواصل الاجتماعي، كلشي كيضحك عليك، كلشي كيدخل عندك ال commentaire كيقولوا لك طيروا لك ال compte الكبير، سينيالو ال compte، رجعتي داير بحال ولد الحرام اللاقط. اين الصحراء مغربية قبل 75؟ وغا مسكين امشى لك الصوت والصورة، ومشاو لك البصر، ومشاو لك الودنين، ومشى لك النيف، ومشى لك الفم، فهمتيني؟ والشعر ديك جوج زغبات اللي كانوا عندك هنا اكملوا لك في هاد اليومين. اللون ديالك تبدل، ضعافيتي ملي مشى لك ال compte اللي كنتي كتسترزق منه، ملي مشى لك ال compte مرضتي ضعافيتي، بقات لك عوينه وحده كتشوف فيها هو ال compte اليوتيوب. وراه ان شاء الله تا هو راه ما تخممش، ما بين قوسين ان شاء الله غير في هذا رمضان يقدر يكون الله الخير. صافي مع التبليغات ديال الفيديوهات ديالي اللي داير عليا والتبليغات ديال عباد الله، هذوك عباد الله كاملين اللي داير عليهم فيديوهات كتهضر عليهم. كلهم غيبلغوا اليوتيوب. وديك الارقام ديال الصحافة اللي داير راه عندي وما غتاكلش معايا. انا عندي قانونيه، فهمتيني؟ انا عندي قانونية ديال الصحافه، عندي قانونيه. انت عندك ماشي قانونيه، عندك تعليميه. كنتي اصلا انت في الادارة ديال التعليم، ما كنتيش صحافي. انا ما عمري شفت انا صحافي من الصحافة من التلفازه للرباط للتيك توك، واخا يوقع عند خلافات مع الاداره. علاش فرنسا ما خدماتكش؟ علاش الجزائر ما خدماتكش؟ علاش البوليزاريو ما خدموكش؟ حيت استعملك المغرب وقلتي عاش الملك والصحراء مغربيه، وهضرتي في ابراهيم الرخيص وقلتي ابراهيم الرخيص بوليزاريو ارهابي خائن ما معترفة به حتى دوله، ياك؟ وبغيتي دير المنصب ديالك تكون مراسل في فرنسا والبوليزاريو وفي الجزائر في القضية الصحراء المغربيه. مشيتي لاسبانيا باش تحترف، باش تدفع ال dossier ديالك، ساعة ما قيموكش هادوك الكلاب. هذاك اللي في الجمعية ديال مويزرات اللي درت التصاور ديالو مرارا وتكرارا ما قيموكش. غير رجعتي من اسبانيا ال compte طار لك. ها الاستقلال، شي استقلال، شي استقلال. اين الصحراء المغربية قبل 75؟ ها هي بانت. الشي قلت لكم تبقاش تلعب مع اللي صغر منك، تلعبش مع الرجال، تلعبش مع الملاكين، ما تلعبش مع السبوعه، ما تلعبش مع اللي كيقصفوا من العيار الثقيل. العب مع اللي قدك وليدي في المستوى، ولعب مع وليداتك وقد الدراسه. يوسف الله يحفظك، الله يحفظك مصطفى. لعب مع اللي قدك في الدراسه، اما باش تلعب معانا حنا راه ما تلعب معانا. تلعب معايا انا راه ما تلعب معايا. تلعب مع الرجال، ما تلعبش معاهم. غنعاودوا لك الترابي، الله تنربيوك ونعاودوا لك الترابي، نبداوها لك من رجليك. حنا طالعين لك ترجعوك انسان مثقف، انسان مربي. لما كنتيش ما مربيش، ما رباوكش والديك وعندك تربيه البيوت الرذيله، غنعاودوا لك الترابي والاستقلال، فهمتيني؟ والنصر احنا انتصرنا عليك. النصر هو هذا، ماشي النصر مازال. انت ديك النصر اللي كتقول البوليزاريو، شكون اللي انتصر دابا؟ ها واش اللي كيقول النصر ولا اللي كيهاجموا النصر ويهاجموا العزة والكرامه؟ شكون اللي دابا عايش في العزة والكرامه؟ ها هما المغاربه. شكون اللي عايش في المهزلة والذل والرخص؟ هو الراضي الليلي والاتباع ديالو. كل شيء ما بين قوسين اخوتي، كل شيء داير علينا، كل شيء كيشوف فينا، كل شيء. لا ديك خليفه، لا ديك بريكا بويه، لا كل شيء كيدخل عندنا بالكونتات ويتصنتوا. كيفاش طيرتوا للراضي الليلي ال compte؟ مازال نتوما نطيروا لكم ال compte. احنا جايين لكم الكونتات الصغار وهذوك بوزبال اللي كيطلعوا الخوانه بحال ديك عبد الله القيرش ابو الهيثم. احنا جايين لكم نوسه، احنا جايين قرش من بعد.